والله يا خوتي خلاص عييت وكرهت من challenge هدايا. اليوم la partie trace تاع نروحوا نافيغيو فيها iPhone باطل ونمدوا لواحد فيكم. هاد شكاير اللي راه مورايا في طوموبيل هادو ما كامل فيهم les canettes vides اللي نافيغيتهم من ال restaurant باش نروح وندير لهم recyclage وندي عليهم دراهم وما بقالناش نلحقوا ال prix تاع ال iPhone. تسمى abonné بالك انت تكون واحد من الرابحين. بسم الله. ديمارينا الاول واخر محطة اللي هي ماكسي باش نحطوا فيها les canettes، وكي لحقنا راهي 7 غير ولا راهي 8 غير، ماكسي غلقات ساعه. ان شاء الله برك la machine تاعو تكون مازالها تمشي. هاي في رايك وشي صرا؟ لا هادي تمشي، لا هادي تمشي. نروحوا نشوفوا بلاصة واحدة اخرى. ماكسي ما كاش، نروحوا ل Super C. جيت ل Super C، Super C كان trois machines بصح كاين وحده برك اللي تمشي. هاي ندخلوا على ربي نبداو. بدينا نحطوا الكانيطات في la machine حتى وين درنا فيها مشكل. ال machine عمرناها ب les canettes حتى وين كان لازم يجي ويبدلوا واش كاين داخل. المهم كملنا وغسلنا يدينا ونشفنا ودخلنا نشوفوا شحال جبنا فيها دراهم. يا درا اليوم شحال؟ وهكذا بزوج كاير تاع البارح وتاع اليوم نافيغينا فيها قريب 90 دولار، درنا 88 دولار وشويه، وكان شوية برك هذاك اللي بقى لو كان درناه لو كان لحقنا 90 دولار. المهم رانا هكذا 300 دولار وشويه، رانا قريب ان شاء الله نلحقوا l'objectif تاعنا. تسمى استنى la partie 14 و abonné ديك تحوس معايا.